ماستر مشيت درت كومونيكاسيون درت. السلام عليكم، ألف مرحبا بجميع المشتركين اللي عندنا في القناة. الناس اللي أول مرة كتشاهدنا مرحبا بكم، نتمنى المحتوى يعجبكم. ونبغي نقول لكم بلي قناتنا كتقدم كل ما هو إيجابي، كل ما هو مفيد، وكل ما هو ممتع. بلا شك نتا وانتي اللي دخلتوا تشاهدوا هذا الفيديو بغيتوا تعرفوا عليا أكثر. قررت اليوم نجاوبكم على بعض الأسئلة اللي وصلتني. كي قلت لكم غادي نبداو اول حاجه بشكون هي انا. كي سويج السؤال العادي اللي ديما كيسولوا الناس، شكون انت؟ اش كدير في حياتك؟ اش قريتي؟ اش خدام؟ شنو هما الحوايج اللي كيعجبوك في الحياه؟ نبدا لكم بسميتي. سميتي كيوان لبنى، عمري 35 سنه، من مدينه اكادير وبالضبط من الدشيره. الناس اللي ما كيعرفوش الدشيره هي على بعد 10 دقائق من اكادير المدينه، يعني سونتر فيل. انايا ام لطفلين، عندي 2 وليدات. هذا هو باختصار، هذه هي لبنى باختصار. ولكن غادي نبدا لكم لو باركور ديالي، كيفاش قريت، شنو قريت وشنو كندير حاليا. اختاريت نبدا لكم من الباك توفى الوالد ديالي في سيمانه قبل من نورماليزي. كانت واحد التجربه اللي هي صعيبه بحكم في الباك، وكما كتشوفوا دابا حنايا في الحجر الصحي والمغرب كيمر من واحد الظروف اللي هما صعاب. كاينين بزاف ديال لي زيتيديون اللي هما كاينين دابا في الباك وكيحسوا براسهم انهم صغيرين في واحد المحنه، يعني كلشي نقدروا نتغلبوا عليه. هذه هي اللي بغيت نقول لكم، ان كلشي كتقدر تغلب عليه. هذه محنه بحال المحن اللي نقدروا ندوزو بها في الحياه. ديكو حتى حاجه ما تخلعنا، حتى حاجه ما تستريسينا. عندنا اوبجيكتيف، عندنا هدف، خصنا نقراو، خصنا ندوزو الباك ديالنا. هذه من جهه. دونك حتى انا في ديك الساعه توفى الوالد ديالي، خص 7 لي جور، 7 ايام قبل من نورماليزي. دوزت نورماليزي ونجحت فيه، واخا ما جبتش فيه شي معدل اللي هو كبير، مي نجحت. داك العام داك الدوره بعدا جبت فيها شي 10 جو بونس. المهم الدوره الثانيه تحفزت اكثر وعطيت الجهد ديالي وجبت معدل احسن، جبت يمكن 13 في المعدل. ما كنعقلش، هذه الحاجه غتعرفوا عليا بها. انا ما تنعقلش بزاف على الارقام وعلى الاسماء، عندي خصني نخدم عليهم. المهم عندي مشكل فيهم. هذه قضيه. دونك شديت الباك ديالي، كان عندي 17 سنه. كنت باغا ندير الادب الفرنسي، ما كتبش ليا ديك الساعات. دونك المشكل كان هو ان لي فاكولتي في اكادير، يعني الكليات عندنا ما كيقبلوش الناس اللي هما علميين. انا كنت دايره سيونس اكسبيرمونطال، وفي ديك الوقت ما كانوش كيقبلوا العلميين حيت العدد الادبيين كان ديجا كثير. دونك ما كانوش كيقبلوا. قالوا لي خصك تمشي حتى لمراكش باش تقيدي تما، من بعد ترجعي لاكادير الا يقدر يكون داك الاحتمال ديال الا جيتي وافده من بلاصه اخرى. اما باش تكوني غازيدونت كنعطيو الاولويه للناس اللي هما ليتيرير. بقى فيا الحال بزاف مع شي حاجه كي متوني كور. كنت عزيزه عليا الفرنسيه، وكنت واخا هكاك ما كنتش اكسيلونت في الفرنسيه او نيفو دو لا كومونيكاسيون، مي كنت في ليكري كنت كنكتب مزيان، وكنت كنكتب الشعر، كتعجبني لا ليكتور. كنقرا، كان عزيز عليا نشد القصص ونبقى نقرا فيهم. بحكم بابا الله يرحمه كان ديما كل ليله كنشوفو كيقرا، يعني كل ليله كنشوفو كيقرا. راه سي نورمال، شي حاجه اللي كدوز ليك. ولفت نقرا، عزيز عليا نقرا بالليل. وحاجه اللي كنوصي بها كاع الناس، فريمون لا ليكتور هي شي حاجه اللي كترفعنا وكتبعدنا من هاد لي فيتيليتي وهاد الحوايج اللي هما ديال اللي هاويين ودايزين، الحوايج اللي ما عندهم حتى معنى ولا حتى فائده في الحياه. بون هذه اونتر بارونتيز. نكمل لكم لو باركور. قريت، اضطريت انني نتقيد في لافاك ديال ليكونومي. مشيت العام الاول كنقرا في ليكونومي، ما عجبتنيش. انايا واحد لا بيرسون اللي هي شويه تتبغي تو سكي فيفون، شي حاجه كتبان ليا
فيها التغيير، فيها الاحاسيس، فيها واحد الاخذ والعطاء. دونك انا طبعي اجتماعي بزاف وما عرفتش هادشي كان اثر على القرايه ديالي. وما كنتش حامله انايا ندير سيونس ايكونوميك، ما كانتش عجباني في ديك الوقت. بون دابا الا اتاحت لي الفرصه غنعاود نديرها ولكن ديك الساعات سيتي ما بيت نوار، ما كنتش حامله. علاش؟ انايا بغيت ندير واحد لا فيليير وما يخليونيش نديرها، دونك بقى فيا الحال ديك الساعات. مي كوميم بقيت كنمشي وكنجي لافاك، ما كنتش عاطيه اهميه للقرايه حيت ما كنتش انا اللي اختاريت هذاك المسار تفرض عليا. دوزت عامين في لافاك ديال ليكونومي كنمشي وكنجي. المهم دوزت واحد الامتحان وما عجبتنيش. المهم ما عجبنيش انايا داك الباركور، خرجت من لافاك. خرجت من لافاك مشيت خرجت الباك ديالي، واخا الناس كانوا كينصحوني خلي الباك ديالك وحاولي تعلمي زعما ديري حاجه اخرى و اون ميم طون تكملي في ليكونومي. ما بغيتش انايا حاجه اخرى غتعرفوا عليها غادي تفهموها بلي جو سوي تيتو. انا من الناس اللي راسهم قاصح بزاف و جو نو في كما تيت. المهم خرجت الباك ديالي. جاتني واحد الفرصه، دار واحد الكونكور هو ديال التعليم الاولي. وفيك انا عزاز عليا الدراري الصغار وكيعجبني داك لو دومين. وكنت كنعاون البنيات اللي عندنا في الحي في دربنا اللي هو درب بيت كيوان، اللي عزيز عليا بزاف. دونك فاش كنت كندير لافاك ديك لي دو زون اللي كانوا عندي ديال ليكونومي، كانوا كيجيو عندي للدار وكنت كنعاونهم، كنقرا معاهم، كنراجع معاهم. يعني كان شي حاجه اللي قريبه ليا انني ندير التعليم. دفعت لهداك الكونكور اللي هو كان ديال سي بي ار ديك الساعات وتقبلت فيه، نجحت، دوزت فيه عام. ديك الساعات كانوا هذا هو اللي كيتسمى التكوين بالتدرج، وكانوا كيتخرجوا منه مربيات ومربيين الاطفال، وفي نفس الوقت كيعطوك واحد الرخصه اللي تقدر تحل بها المدرسه ديال التعليم الاولي. حاجه اخرى، انا فيا واحد الطموح واحد شي شويه زايد واحد الغيظ زايده على الناس عرفتو. مع دخلت انا لهداك التعليم داك التكوين، الاستاذ كيهضر لينا غير على الاحتمال ديال انك تكون عندك ايكول ديالك. انا تخيلت مدرستي، تخيلت الروض ديالي كي غيكون، كنبني فيه في عقلي درجه بدرجه، يعني فريمون كله كنتخيلو. المهم داكشي اللي فريمون غادي يطرا. اون فوا شديت الدبلوم ما فكرتش انني ما فكرتش انني نخدم في شي ايكول ونكون مربيه اطفال، قد ما فكرت انني ندير روضه ديالي. مشيت قديت الامور ديالي، ما كانوش عندي فلوس. بهذاك الدبلوم قدرت انني ناخذ واحد القرض من لا بنك، وكان ديك الساعات واحد البروغرام اللي هو ديال لي جون انتربرونور. درت واحد ليتود المشروع وفكرت فين غادي نختار البلاصه فين غادي يكون هذا المشروع. كريت واحد الدار. فريمون خديت هذاك لو كريدي. اون فوا خديت لو كريدي درت ليكول ديالي سميتها ايتابليسمون كيوان بريفي. درتها بواحد لي نورم اللي هما فريمون داكشي اللي قرينا مثلا في كاع لي كور حاولت انني نطبقو ويكون داكشي سولون لي نورم. دوزت في هذيك ليكول 4 سنين. التلاميذ ديالي اللي قريتهم ديك الساعات اللي قراو عندي في ليكول دابا تيجيو الاوائل وشي حاجه اللي كتفرحني بزاف. المهم من بعد هذيك 4 سنين ديال الخدمه درت فايت حيتاش ما قدرتش نسير. كنت ديك الساعات كانت عندي 22 ans، ما كانتش عندي الخبره في لا جيستيون. بزاف د الحوايج كون كملت ليكونومي واقيلا كل ما كنت طحت في هذاك لو بروبليم. مي انا ديك الساعات ما قدرتش نديري، دوكو استسلمت في اخر لحظه وخليت ليكول وبقيت كنخلص داك لو كريدي ديالي. كنخلص فيه حتى 2019 اللي هي الاول هذا العام اللي فات. عاد كملت لو كريدي لو كريدي ديالي كان فيه كنت كنخلص 2700. كنت كنخلص 2700 وباقي غير حيت داروا لي الغيشلونمون. اما قبل كنت كنخلص 6000 في لاطريت. شنو اللي خلاني نضطر انني نقلب على خدمه باش نقدر ناسيغي هذيك داك لو مونطون.
شنو الخدمه اللي غنقدر ندير مثلا؟ هي نقري. مشيت كنقري في لي زيكول بريفي، قريت في دي زيكول بريفي من لي نيفو صغار حتى البريمير كامل. المهم واحد تقريبا ديال واحد 10 سنين ديال التعليم في الابتدائي. واحد التجربه اللي ما عمر ما ننساها في حياتي، غزاله فريمون، حيت انا جادور لونسينيون. من بعد فاش قريت كنقري في لي زيكول بريفي، رجع لي داك لو غومور في داخلي. تنادم معايا الحال، قلت انايا فريمون كنت باغا ندير لاتر فرونسي، سي لوكازيون علاش لا نعاود ندخل لافاك. مشيت دخلت عاود لافاك، تقيدت فيها وقريت 3 ans وخديت لا ليسونس ديالي في لاتر فرونسي، ولا كي كنقولوا لي حنا لي زيتود فرونسيز. يعني حسيت براسي حققت شي حاجه من داكشي اللي كنت كنحلم به صافي لونطون. وفريمون فاش كتدخل لو موند ديال لا ليتيراتور والاداب، راكم عارفين ضروري الشعر، وكتقرا شي حوايج اللي هما كلهم احاسيس، واللي فريمون انا هذاك الشيء هو اللي كيعجبني. من بعد فاش ديت لا ليسونس، انايا كنت كنشوف راسي ديما عندي ان دكتوراه، ما بغيتش نحبس. قررت انني ندير ماستر. دفعت الماستر واختاريت واحد الماستر اللي عزيز على قلبي، اللي هو ماستر ان كومونيكاسيون دي زورغانيزاسيون، اللي كان لونكادرون ديالنا مسيو امسيدر، اللي كنحييه من هنايا، واللي شخص اللي ما عمرني ننساه في حياتي، كي ما فريمون ماركي بالطيبه ديالو، بالتعامل ديالو معنا. وبيان سور كانوا اساتذه هما اللي ما عمرنا ننساهم في حياتي. كاين مسيو عبدو، مسيو عادل مدحي، هاد لي بيرسون، وكاين يا بيان دوطر، مسيو بلكاز، مسيو وهبي، لي دو وهبي عندنا في لا فاكولتي ديال ابن زهر، اللي كنحيي مسيو عمر حلي، اللي فريمون عطى مجهودات كبيره باش تحسنات الظروف ديال الدراسات العليا عندنا، ولا الدراسات في لي زونيفرسيتي. الوغ دونك شديت الماستر ابخي 2 ans. ولكن داك الوقت ديال الماستر مشيت درت كومونيكاسيون. درت الوقت اللي دفعت الماستر د كومونيكاسيون كنت خدامه في ان سونتر دابيل، pour que je puisse assurer ديك لا تريت، حيت خرجت من لي زيكول بريفي خاصني نخلص لا تريت ديالي. يعني اضطريت انني نقرا او ميم طون نخدم في سونتر دابيل، نوفر فلوس ديال لا تريت. من بعد فاش كملت بيان سور كيخصنا ان ستاج ديالي دوزتو في مقر ديال حزب في الرباط مع دي شارجي دو كومونيكاسيون، واللي عطاوني فريمون واحد التجربه عاوتاني عمليه، فريمون تعلمت بزاف د الحوايج فيها. من بعد الماستر مشيت من بعد الماستر بيان سور خصني نخدم. اشنو غنخدم؟ غادي تشوفوا، غادي تردوا البال بلي كان عندي ان باركور اللي هو ان بو ديفيرون. علاش؟ حيت كنت دايره سيونس اكسبيرمونطال، من بعد درت سيونس ايكونوميك، مشيت درت ليتر ولا لي زيتود فرونسيز، رجعت للكومونيكاسيون. من بعد كومونيكاسيون عاود وليت رجعت للانسينيومون، دفعت للتعليم مع الدوله. وجبت واحد الرتبه اللي هي مشرفه. فرحت انا في داك الكونكور، واخا في الاول كنت ما باغاش شي حاجه اللي تسرنيني، شي حاجه اللي تزيرني، ولا شي حاجه اللي تليميتي ليسباس ديالي. ولكن سانوبيش مشيت درت التعليم، وكانت ماما كتشجعني بزاف، قالت لي احسن مهنه هي التعليم، علاش غادي تشوفي شي حاجه اخرى؟ انت اصلا كنتي كتقري وانت عزيز عليك تقري، علاش غتشوفي حاجه اخرى؟ بون تبعت ماما الله يخليها ليا، دفعت الكونكور ونجحت فيه بواحد الرتبه مشرفه. دخلنا لا فورماسيون، عاوتاني رجعت وليت السي بي ار اللي ولينا كنقولوا ليه دابا سي ار ام اف ديال انزكان يتملو. تعرفت على واحد العدد كبير، كنا حنا عدد كبير ديال الاساتذه المتدربين، كنا شي 116 استاذ الفرنسيه، وكنت جبت رتبه مزيانه. عاوتاني فاش سالينا العام تكراسيت رتبه مزيانه اللي كنت فرحانه بها فريمون. شي حوايج اللي هما بحال الاشارات اللي كانوا كيزيدوا يدفعوا بيا للقدام. وتعينت في واحد الليسي في القليعه
القليعه واحد المدينه اللي هي بعيده على اكادير، وكانت كتنتمي للمجال القروي، والناس كيخافوا منها بما ان كان فيها نسبه ديال الاجرام عاليه. وكانوا كيقولوا لي ما يمكنش ليك كيفاش غتقري، كيفاش غادي ديري وهذا. وانا ما كانش عندي تخوف صراحه. علاش؟ حيت حنايا في المنطقه ديالنا في التيرا، منطقه اللي هي شعبيه جد شعبيه، ديكو ما كانش عندي هذاك المشكل. حتى التلاميذ كان عندي معهم علاقه مزيانه الحمد لله. ودوزت وبديت كنقري في الليسي، بديت كنقري في القليعه اقسام ديال الجدع المشترك. من هذا هو الباركور ديالي يعني باختصار. هادشي ما بغيتش نخليكم في الهوايات وهذا، نخلي واقيلا الهوايات للفيديو اخر، حيت سينو هذا الفيديو غادي يخرج فيه 70 دقيقه ولا 80. بون نبغي نقول لكم ان باش نصور في هاد لي كونديسيون راه من اليوم ولا ونهار. كلشي يسكت، كلشي ما يهضرش باش يلا نقدر نصور لكم هاد الفيديو. هضرت لكم على شكون انا وشكون شنو هو الباركور ديالي. دابا غادي نهضر لكم على علاش درت هاد القناه، علاش انا درت القناه وامتى درت هاد القناه. القناه راني دايرها من 2017. شنو اللي خلاني نفتح القناه؟ انا كنت كنكتب اناشيد مع التلاميذ ديالي في البريمير في واحد ليكول، وكانوا هما كيقترحوا عليا لي تيم ولا لي سوجي اللي بغاوني نكتب عليهم اغنيه ولا نشيد. واول حاجه كنت كتبت عليها كتبت واحد الاغنيه على سلوى، واحد البنت اخترعتها من خيالي سميتها سلوى. كتبت من بعد نشيد على لا ليفر، وديما كنكتب غالبا بالفرنسيه. وكنلحنهم وكنحفظهم للتلاميذ. كانت كتجيني طريقه اللي هي كيتعلموا بها اكثر وكياخذوا واحد الباكاج بسرعه. يعني هذاك فاش كنت كنكتب الاغاني وصلنا واحد النهار دوزت لا مامون، دوزت لو بير، كتبت على لا ليبرتي، كتبت على بزاف ديال المواضيع. في المجموع شي 10 ديال الاناشيد اللي كتبت بالفرنسيه، اللي غادي ان شاء الله غادي نتجهم وغادي نبارطاجيهم مازال معكم. وهذيك اللي غادي تخليني انني نحل القناه هي واحد الاغنيه اللي كتبت عليها لو روا محمد سيس. التلاميذ ديالي قالوا لي كتبي لنا على لو ماروك. اون فوا خديت انا لو ستيلو ما فكرتش انا، قالوا لي لو ماروك اوتوماتيكمون خرجوا لي هذوك لي بارول. الناس اللي كيكتبوا راه ما كتحسش انت اشنو كتكتب وعلاش كتكتب، داكشي كيخرج لك هكاكس ما كتفهموش. راه اي واحد كيكتب راه يقدر تسولو تقول لي علاش كتبتي هذه الكلمه ولا هذه الكلمه ولا كاع عليك دير هذه الكلمه ماشي هذه، يقول لك انايا هكاك خرجت ليا. بون الاغنيه هي فو مون روا. ديك هاد النشيد اللي هو فو مون روا كتبتو انا سبيسيالمون لي زيليف و لي زانفون دو ماروك. وهو كانت اغنيه ونشيد اللي فيه واحد الاحاسيس فريمون تري سانسير صادقين من القلب. كتبتهم وقلت هاد الاغنيه خصني نديرها في اون شين يوتيوب باش تعرف. انا هذا هو التفكير اللي جاني. انا دابا تنقول لكم داكشي اللي كاين، انا بعدا ما كنعرفش نكذب ولا نزوق، داكشي اللي كاين كنقول. مشيت فتحت واحد لاشين يوتيوب، مشيت سجلت الاغنيه، سجلتها في واحد الاستوديو وزربت عليه حيت انايا واحد شويه اندفاعيه ومتحمسه بزاف. والو خصها قلت لهذاك السيد فهد اللي كنشكره، هو اللي عاوني وسجل معايا، سجل لي لا شانسون ولحتها في يوتيوب وحطيتها في يوتيوب. بون داز ايام حطيت دي فيديو، كنت كيعجبني نغني مره كنلوح شي حاجه، بون شي حاجه عشوائيه اللي كاين لي راه كنبارطاجي مع الناس. وديك الوقت فاش بارطاجيت الاغنيه من بعد هو فاش من 2017 هو فاش كنت في الماستر ديك الساعات. من بعد الماستر داتني الوقت وعاوتاني التكوين ديال الاساتذه، مشيت مع هذاك الشيء حتى عاود دخلت نبدا نقري في هذا العام هذا. في الاول العام ديال 2019 صراحه، في الاول 2019 عاد ارتحيت نفسيا، حيدت هذاك الهم ديال الكريدي اللي كان عندي. كنت كنخدم يعني باش كل خدمه كنخدمها كنخلص بها هذاك الكريدي. العام اللي جا كتخدم وانت كتخلص غير الكريدي من 2006
اللي كان فاش خديت لو كريدي حتى 2019. ديكو كان داز عندي واحد الفتره اللي هي شويه صعيبه، ولكن ما كانش همني، كنقول الغد غيكون احسن. ديما انايا من صفاتي التفاؤل، واعز حاجه عندي هي التفاؤل، حيت وصلنا عليه الرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا تفاءلوا خيرا تجدوه ولا تجدوا خيرا. دونك انايا ما واحد الشخصيه اللي الحمد لله كنحمد الله ونشكر انني كنت بقيت متفائله. واخا الناس كيشوفوني كيمرضوا هما تيتعصبوا، كيقولوا لي انت كتخدمي بحال الطاحونه، عرفتي كتخدمي شاك جور يوميا باش تجمعي الفلوس باش تخلصيهم لا بنك، وانت ما عندك حتى شي حاجه باقي، داك المشروع ديالك مشى، سيديتي بعتي داكشي اللي بعتي باش تخلصي اون بار دو تريت. يعني كان الناس فريمون كانت كديرهم صعيبه يستوعبوها. مي انا الحمد لله ما كانش كيهمني الحال، كنقول الفلوس حنا اللي كنديروهم، كلشي حنا اللي كنديروه، ما عنديش مشكل. المهم هو نعيش حياه اللي هي نكون فيها فرحانه ومرتاحه. وها هي الحمد لله اليوم انا فرحانه، حيت هذا الشيء ولا غير تعاودها، انا دابا غير كنعاودو وباش الناس يستافدوا منه وياخذوه كاكزامبل. يقدر حتى هما دابا واقعين في مشاكل وتيحسوا براسهم انهم ما غيخرجوش منهم. نقول لكم راه اليوم انت في مشكل، غدا راه بحال ما كانش، ربي نهار كيبغي يسهل عليك ويسر لك امور كلشي كيتقى. بون انا فاش تفكيت من داك لا بريسيون ديال الكريدي، بحال رجعت عاوتاني عندي ان اوتر سوفل بور لا في، عاوتاني واحد النفس زوين للحياه. واهم حاجه هو انني عاود رجعت كنقري، وحاجه اللي هي المانسبير بوكو، كتعطيني بزاف ديال الالهام فاش كنكون كنقري. الصيف الفايت كنت دوزت واحد لو ستاج في فرنسا تاع لونسينيومون، كانت عندي ديك الفكره تاع لا كلاس انفيرسي، كنت كنفكر فيها قبل ما نمشي لفرنسا. فاش مشيت لفرنسا لقيتهم كيهضروا على لا كلاس انفيرسي، يعني انك تدير واحد لا فيديو للتلاميذ، كدير لهم فيديو فيه نفس الدرس اللي يقراو فيه في القسم، كتصيفطوا لهم قبل، ومن بعد فاش كتصيفطوا لهم فاش كتمشي للقسم كيكونوا هما شافوا الدرس والحوايج اللي ما فهموهمش كينوطيهم وكيقولوا لك ها الحوايج اللي ما فهمناش. ديكو كتعاود تشرح لهم، ولكن تسيب هذاك الشيء اللي ما فاهمينوش التلاميذ ديالك. وكتقدر كيكون عندك وقت انك تهضر معاهم، تناقش معاهم، ديروا دي ديبا. يعني هذيك لا كلاس انفيرسي كانت عاجباني بزاف. فاش جيت اول حاجه درتها هي درت واحد القناه اللي سميتها فوكور شيفو. هذه القناه اللي هي فوكور شيفو كنحط فيها لي كور اللي غادي ندير مع التلاميذ ديالي وكنصيفطهم لهم قبل. درت معاهم ان جروب فيسبوك وكنا في تواصل دائم. هادشي شنو اللي خلاني نديرو؟ وبطبيعه الحال انني عزيز عليا التجديد والتغيير والابداع ولا كرياتيفيتي، عزيز عليا ندير شي حاجه ما كايناش ولا ما كدارش وقليله. هذه الاولى. ثانيا الماستر دو كومونيكاسيون، دونك انايا خصني نستغل هذاك الماستر ديالي وينفع التعليم، ننفع به هذوك الكلام اللي كنقري وننفع حتى راسي، علاش لا. دونك هذيك لاشين يوتيوب خدمتها، بقيت كندير دي كابسول فيديو فريمون اللي كياخذوا ليا الوقت كثير والجهد كثير باش ندير دي كابسول فيديو ونخدم مع مي زاليف ونبقى معاهم في تواصل، وكنديروا دي زيكزارسيس في لو جروب اللي عندنا، لو جروب فيسبوك. وهذا هو اللي خلاني انني رجعت لاشين ديالي اللي هي كيوان تي في. في الاول كانت سميتها كيوان تي في. دونك باش ندوزو حنا علاش هاد القناه قلنا فتحتها، يعني الاغنيه ولا النشيد ديالي هو اللي خلاني نفتحها. من بعد بقيت كنبارطاجي يعني اي حاجه عجبتني وهذا كنبارطاجيها مع المشتركين اللي عندي في القناه. هذه من جهه. وعاوتاني علاش انا بدلت الاسم ديالها ودرت كيوان تي في. علاش اختاريت الاسم كيوان تي في؟ كيوان تي في كي كتشوفوا انا سميتني كيوان لبنى. دونك انا هذيك كيوان خديت فيها ديك لا بروميير بارتي اللي هي كي، رجعتها كي هو مفتاح. وتيلمون عندي داك ليسبري بوزيتيف يعني اي حاجه كيخصني ليها مفتاح، خصني اي حاجه عصباتني في الحياه كنقرا ليها شي ساروت اللي غادي يفتحها ليا ونكون مرتاحه وبخير. ديكو هذه هي لا بروميير بارتي كي وان جاتني من كي وان، عندي ديجا وان في لو نون ديالي، وداك لو نون تاع رضوان كان عاجبني من صافي لونطون. وملي كنت صغيره كنت كنقول ديما مع راسي كي وان.
دوكو فاش جيت ديك كيوان جيت بغيت نبدل سميت القناه، ما لقيتش احسن من كيوان تي في اللي كيجمع هاد ليسبري ديالي انا والتفكير ديالي، وكيجمع الاسم العائلي ديالي اللي مستقره به وفرحانه به واللي كيعجبني بزاف حيتاش خلاه لي الوالد ديالي اللي هو القدوه الاولى ديالي في الحياه من بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت لكم منين جا اسم القناه وعلاش فتحتها. دابا نقول لكم الهدف، شنو الاهداف ديالي في هذه القناه. بون انا نقول لكم بصراحه، حنا ديما كننتقدوا هذا المحتوى اللي كنشوفوه في يوتيوب، هذا الانحطاط ديال المستوى اللي عندنا في طوندونس المغربي. كيبقى فيه الحال، كيبقى فيه الحال بحال اي مغربي واي مغربيه كيغيروا على بلادهم. ما يمكنش لينا حنا نبقاو نقولوا حكا علاش عندنا هاد يوتيوب داير هكا، علاش هاد القنوات دايرين هكا، علاش الناس كيتبعوا غير هاد المحتوى اللي هو فيه ما فيه غير التفاهه. لا، واش انايا كانسانه كمغربيه راه خصني نساهم في هذا الشيء، خصني انا نعطي واحد المحتوى اللي الناس غادي يلقاو فاش يبغيو يتفرجوا يلقاو محتوى اللي هو مزيان في المستوى ونشرفوا بلادنا. ما نبقاوش غير في داك في لو باسيف. المواضيع اللي غادي نقدروا اللي غادي تشوفوا معايا في القناه ديالي واللي غنبارطاجيها معكم يا اما هما دي فيديو اللي فيهم لا ديكوراسيون حيت كتعجبني لا ديكوراسيون، اللي فيهم الطبخ وصفات ديال الطبخ ديالنا، الوصفات اللي كنديروا في دارنا، الوصفات ديال التجميل اللي كنعرفهم وكنجربهم وفريمون كنبارطاجيهم معكم. غادي سورتو غادي نركز على دي فيديو اللي هما تعليميين، اللي مثلا الناس اللي بغاو يتعلموا الفرنسيه غنشوف ما امكن كيفاش نقدر نعاونهم بالطريقه اللي تعلمت بها حتى انايا. وهذا من الهدف من الاهداف ديالي في القناه، هو انني نبارطاجي هذاك شويه اللي كنعرف مع الناس كاملين. ما عندي ما ندير بالحاجه اللي عرفتها خصني نعطيها، شي حاجه اللي تعلمتها من الوالد ديالي نعطيو اكثر ما ناخذو. دوكو حتى انا باغا نعطي من داكشي اللي كنعرف. غادي تلقاو دي فيديو اللي فيهم لو ريسيكلاج حيت كيعجبني بزاف لو ريسيكلاج، واي حاجه كنعرفها غادي نبارطاجيها معكم بامانه. نبغي نقول لكم شكرا حيت تبعتوني وسمعتوا ليا وفتحتوا قلبكم وودنيكم ليا. حتى انا مستعده نعاون اي واحد عنده مشاكل في الدراسه، عنده مشاكل في التعامل مع الابناء ديالو. ما عليكم الا تكتبوا لي كومونتير وانا نجاوبكم بداكشي اللي عرفت ونعطيكم النصيحه اللي نقدر نعطيكم. شكرا بزاف دوزت معكم هاد الوقيته، ونتمنى انني كنت خفيفه على قلبكم، ونوعدكم غادي يكونوا دي فيديو اللي هما في المستوى ان شاء الله، واللي غادي ان شاء الله يعجبوكم وينالوا الاعجاب ديالكم. الناس اللي اول مره كيشاهدوا القناه ما تنساوش لايك، اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وانا فرحانه بزاف حيت كنهضر معكم، وعرفتوا في هاد الايام ديال الحجر الناس عندهم واحد الاكتئاب. علاش؟ حيت ما تيهضروش مع الناس، ما كيتلاقاوش مع الناس. انا لقيت هذا الحل هذا كنهضر معكم كاملين، وعارفه غادي يوصلوني دي كومونتير اللي هما تري بوزيتيف، ونتمنى لكم كل خير. ويا ربي ندعيو كاملين ان المغرب ديالنا يحفظوا لنا الله والعالم باسره، وان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء ونعيشوا في سلام وترجع حياتنا طبيعيه كي كانت. راه توحشنا نخرجوا، توحشنا نمشيو لمدرستنا، توحشت انا التلاميذ، توحشت الناس اللي كنعرف. وبالنسبه للباركور نسيت بلي انا رئيسه ديال الجمعيه ديال لي زونسينيون دو فرونسي، دونك ديال لا ميف، هي لاسوسياسيون ماروكين دي زونسينيون دو فرونسي. وبزاف د الحوايج نسيتهم، بشويه غادي تعرفوهم وغادي نشاركهم معكم بيان سور. على بروشين، au revoir. بالنسبه للشده ديال هاد الفولار عرفتكم غتسولوني عليها بزاف الناس كيسولوني عليها، غندير لكم فيديو. والا بغيتو تشوفوا لا فيديو اللي قبل اللي كنت حطيت لكم ديال الشده الاخرى، دونك هاد الشده ما عرفتش كنديرها، يلاه وليت كنديرها، غادي نحطها لكم في فيديو. ولا بغيتو تشوفوا الاخرى اللي موالفه كندير ومرتاحه فيها راه كاينه ديجا في معكم الا تقلبوا في لي فيديو. نتمنى لكم كل خير وكل حب وكل ما كتمناو. ميرسي بوكو. بغيتو تعرفوا شي حاجه اخرى خليوها لي في ميساج، خليوها لي في كومونتير. اي حاجه بغيتو تعرفوها تقدروا تسولوني، يعني اي حاجه اللي نقدر نبارطاجيها معكم ما غاديش نبخل عليكم ان شاء الله.
مع منيزار. غادي يطفى ليا كيضرب ليا الدقيق كيعمر ليا جوج نقطة من اللقطات اللي غادي يبقاو باش تعرفوا انني كنعاني باش نصور هاد لا فيديو. بوكو دو لايك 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 لايك.